ماي جاد الساعة 12. اوكي وش في ايه؟ لازم اروح، يلا باي، عندي شغل، يلا باي، لازم اروح، عندي شغل مهم جدا. ولك تعالي، ولك فين رايحة؟ ولك ابي لك عندي شغل، لازم اروح لازم اغسل مواعين، اقصد اروح، عندي شغل مرة مهم، يلا باي. مواعين ها؟ انا مش فاهمك صراحة. يلا ماي جاد، يلا باي باي. ساعدوني، حقوق النساء المتحرش، يلا باي. او ماي جاد باي. هي تعالي، ايه في ايه؟ الكاي او باي، اقصد يلا باي حقوق النساء. باي ها لك ساعديني، ماي جاد حقوق النساء، ماي جاد نعلتي مقطع، ماي جاد ماي جاد يلا باي ماي جاد حقوق النساء. ساعدوني بموت هي يلا بسرعة انطلق صك البيبان. جيش باتمان، هيا انطلق.